قررت أفتح مدرسة. الحضور وقت ما تحب، والخروج أيضا وقت ما تحب. مسموح الجوالات والأكل. كل يوم رحلات. نهاية السنة هداية. جوالات آيفون للجميع. تنصحوني أفتح ولا بلاها؟ مرة واحد اسمه ما حدا وأخوه اسمه غبي راحوا على البحر، ولا ما حدا غرق بالبحر. قام أخوه غبي اتصل للإسعاف، قال لهم ما حدا غرق. قام قالوا له إيه خلص ليش عم تتصل؟ قام رجع قال لهم ما حدا غرق. قام قالوا له أنت غبي؟ قام قال لهم إيه أنا غبي بس ما حدا غرق.